مرحبا البلدية، اسمعوا تعالوا لكم لهون. هول الشابين السوريين اللي انقتلوا هلا على الاوتوستراد بسبب الموتوسيكلات. هلا اول شيء نحن بنرفض انه الشعب السوري يتظاهر ببلد منا بلده، هيدي اول شغله. ثاني شغله، انتوا البلدية ما راح تصلوا على النبي، جبتوا الجرثة للبنان. انتوا مين عاطيكم الصلاحيات بالقتل؟ تتذكروا من شي 4-5 سنين كبيتوا الطفل السوري يلي من درعا ماسح الاحذية من طابق السادس واخفيتوا جريمتكم البشعة، وهلا هول السوريين كرمال تشلحون الموتوسيكلات عم تعملوا سرقات، عم تعملوا نهب. يا وسخين يا بلا ضمير، وقفون خذوا لهم الموتوسيك، بس مش بتضربوهم باجركم. هيك ماتوا 2 سوريين شابين حبايب الله. يعني هول ما عندهم ام، ما عندهم اخت، ما عندهم اولاد، ما مجوزين، ما امياتهم حتشوف دمهم على الارض وتبكي عليهم. هلا شو عملوا لكم؟ عم بتشبحوا وكل شيء ماشي، وعم بتعمروا بيوت وتشتروا سيارات من ورا التشبيح، وما حدا عاطيكم الصلاحيات توقفوا تعملوا حواجز. السوري بيوقف يا بتدفع 30 دولار يا بناخذ لك الموتوسيك وبتروحوا على البوره. وكلام موثوق، كلامي على مسؤوليتي، انا عم بحكيكم كصحافه، ما فيكم تسكتوا الراي الحر. بتروحوا بتجيبوا الموتوسيكلات بتاخذوها لكم، ولا كلمة تحكوا من هلا ورايح، ولا كلمة. البلدية لازم معالي وزير الداخلية الاستاذ بسام المولوي اللي انا بحترمه وبحطه على راسي، بيعرف محبته. وزير الداخلية بسام المولوي ما بيقبل بالظلم. انسوا انهم هن سوريين، انسوا ان انا بكره السوريين، انا بكره جماعة النظام، ما بكره الانسانية. هيدا موضوع انساني. انتم ما في عندكم ضمير. البلدية اذا عنده شرف المحافظ ورئيس البلدية هلا بتستقيلوا. واخوتنا السوريين بدي لكم عظم الله اجركم، الله يرحمهم هول الشهداء ماتوا مقتولين دمهم صفى على الطريق. لكن نحن بنرجع بنقول يعني نحن ما بنسمح لاجنبي يجي يتظاهر عنا. نحن اقمنا ثورة الارز، وبسوريا اقامت الثورة السورية، ومشكورين انه نصفوا حدنا الثورة السورية بوقت محنتنا. بس التظاهر للشعب السوري ببلد مش بلدهم هيدا مرفوض، نحن بس هيدا بنعلق عليه. انما البلدية اليوم بدهم يتحاسبوا، كلكم لازم تستقيلوا. هيدا الفساد اللي انتم فيه لازم يوقف. انا ماني خايفة الا من الله اللي خلقني. شو حتعملوا؟ لازم وزير الداخلية يعرف مين اللي كان على الحاجز ويجيبكم كبكم كلكم بالحبوسه ويوديكم على البيوت. حتى كمان لازم تفلوا على بيوتكم انتم. البلدية وصلت معكم للقتل يا مجرمين. عن جد انتم ارهابية، عن جد فتوا على دولة ارهاب. ولا مش من حقكم السوريين من اختصاص الامن العام. وين رئيس الامن العام؟ اللواء بيسري. حقهم عند اللواء بيسري مش عندكم. لازم يدعسكم بصرميته رئيس الامن العام. انتم كلاب، انتم البلدية، انتم زبالة المجتمع. وليه توصل فيكم للقتل يا مجرمين؟ الله يرحمهم. شو بدي اقول؟